قبل آلاف السنين اخترع الرومان مادة مكنتهم من بناء حضارتهم مترامية الأطراف. امتدح بيليني الأكبر جداراً بحرياً مهيباً مصنوعاً من هذه المادة باعتباره منيعاً أمام الأمواج ويزداد قوة كل يوم. هو محق، فما زالت الكثير من هذه المنشآت قائمة بعد أن نجت من ضربات القوى البيئية منذ آلاف السنين، والتي من شأنها أن تدمر البنايات الحديثة. اليوم طرقنا وأرصفتنا وناطحات السحاب مصنوعة من مادة مماثلة، وإن كانت أقل متانة، تسمى الخرسانة. هناك 3 أطنان منها لكل شخص على وجه الأرض، وعلى مدار 40 عاماً القادمة سنستخدم ما يكفي منها لبناء ما يعادل مدينة نيويورك كل شهر. شكلت الخرسانة ناطحات السحاب لدينا، لكنها ليست الطريقة الوحيدة التي غيرت عالمنا. لقد لعبت أيضاً دوراً كبيراً بشكل مدهش في ارتفاع درجات الحرارة العالمية خلال القرن الماضي، وهو منحدر غير العالم بالفعل، ويهدد بأن تصبح متجذرة أكثر في العقود القادمة. لكي نكون منصفين مع الخرسانة، فإن كل شيء تقوم به البشرية يساهم في انبعاثات الغاز التي تسبب الاحتباس الحراري. تأتي معظم هذه الانبعاثات من العمليات الصناعية التي لا ندركها غالباً، لكنها تلامس كل مناحي حياتنا. انظر حول بيتك، التبريد جنباً إلى جنب مع عمليات التدفئة والتكييف تشكل حوالي 6% من إجمالي الانبعاثات. الزراعة التي تنتج غذاءنا تمثل 18%. الكهرباء مسؤولة عن 27%. المشي في الخارج والسيارات التي تمشي والطائرات التي تحلق في السماء والقطارات التي تنقل الركاب إلى العمل بما في ذلك الشحن تساهم بنسبة 16% من غازات الاحتباس الحراري. حتى قبل أن نستخدم أياً من هذه الأشياء فإن صناعتها تنتج انبعاثات، الكثير من الانبعاثات. صنع المواد، الخرسانة، الحديد، البلاستيك، الزجاج، الألمنيوم وكل شيء آخر تمثل 31% من انبعاثات غازات الاحتباس الحراري. الخرسانة وحدها مسؤولة عن 8% من كل غازات الكربون حول العالم، وتزداد صعوبة تقليل الانبعاثات من الخرسانة أكثر من المباني المبنية من المواد الأخرى. المشكلة هي الإسمنت، أحد المكونات ال4 للخرسانة، فهو يمسك المكونات ال3 الأخرى، الحصى والرمل والماء معاً. لسوء الحظ، من المستحيل صنع الإسمنت دون توليد ثاني أكسيد الكربون. المكون الأساسي في الإسمنت هو أكسيد الكالسيوم CaO. نحصل على أكسيد الكالسيوم من الحجر الجيري، والذي يتكون بالغالب من كربونات الكالسيوم CaCO3. نستخرج CaO من CaCO3 عن طريق تسخين الحجر الجيري، ما يتبقى هو CO2 ثاني أكسيد الكربون. لذلك مقابل كل طن من الإسمنت ننتجه نطلق طناً من ثاني أكسيد الكربون. ولكن المفارقة في هذه المشكلة أن الخرسانة يمكن أن تساعدنا في تغيير العالم مرة ثالثة من خلال القضاء على غازات الاحتباس الحراري وتحقيق الاستقرار في مناخنا. حالياً لا توجد خرسانة نظيفة بنسبة 100%، ولكن هناك بعض الأفكار الرائعة لمساعدتنا في الوصول إلى ذلك. ينتج عن تصنيع الإسمنت أيضاً انبعاثات غازات الاحتباس الحراري عن طريق حرق الوقود الأحفوري لتسخين الحجر الجيري. تسخين الحجر الجيري بالكهرباء النظيفة أو بالوقود البديل بدلاً من ذلك قد يقضي على هذه الانبعاثات. بالنسبة لثاني أكسيد الكربون من الحجر الجيري نفسه، فإن أفضل رهان لدينا هو احتجاز الكربون، خاصة التقاط الكربون في مكان إنتاجه قبل وصوله الغلاف الجوي. الأجهزة التي تقوم بذلك موجودة بالفعل، لكنها لا تستخدم على نطاق واسع لعدم وجود حافز اقتصادي. قد يكون نقل الكربون الملتقط ثم تخزينه مكلفاً. لحل هذه المشاكل، وجدت إحدى الشركات طريقة لتخزين ثاني أكسيد الكربون الذي تم التقاطه بشكل دائم في الخرسانة نفسها. مبتكرون آخرون يتلاعبون بالكيمياء الأساسية للخرسانة. يبحث البعض في طرق لتقليل الانبعاثات بتقليل الإسمنت في الخرسانة. لا يزال آخرون يعملون على كشف وتكرار أسرار الخرسانة الرومانية. لقد وجدوا أن ملاحظة بيليني صحيحة حرفياً. استخدم الرومان الرماد البركاني في الإسمنت عندما تفاعل الرماد مع مياه البحر التي عززته، مما جعل الخرسانة أقوى وأكثر دواما من أي نوع نستخدمه اليوم. بإضافة هذه النتائج إلى ترسانة من الابتكارات الحديثة، نأمل أن نتمكن من تكرار نجاحهم، وذلك من خلال صنع منشآت طويلة الأمد وضمان إعجاب أحفادنا بها بعد آلاف السنين من الآن. اشترك في هذه القناة
ولا تفوت فرصة تعلم شيء جديد.